السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة نتوما مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم حتى خير. شوفوا البنات، مع اليوم كاين عيد الحب وحنا لابسين الحمريات وغادي نديروا شي ميك اب تابع لعيد الحب. ماشي اننا كنحتفلوا بعيد الحب، راه ما كاين عيد الحب ولا هم يحزنون، ولكن غير اننا غنديروا مكياج يعني تابع لعيد الحب للناس اللي كيبغيو يحتفلوا، حيت كاينين الناس اللي كيحتفلوا شغلهم هذاك. المهم حنا بما اننا في ميدان التجميل غادي نديرو مكياج زوين ديال الحب وعيد الحب اللي بغا يديرو. المهم غنمشيو معكم شوية بشويه. هانتوما شفتوا دابا وجهنا يلاه وصل، ما فيه حتى شي حاجة. غادي نمشيو معكم دقه دقه ان شاء الله. يلا خليكم معنا. اول حاجة غنرسموا الحجبان بهاد le gel، غادي نمشطوهم ونطلعوهم ومن بعد نملؤوا الفراغات، ومن بعد نشوفوا الا كان باقي ناقصهم شي حاجة نكملوا لهم بهاد الماسكارا باش كيعمروا لي الحاجة اللي خاصها تعمر. يلا هانتوما معايا قدوا الحجبان ونرجعوا عندكم. دابا صوبنا الحجبان هانتوما. دابا غندوزو للخطوة الثانية اللي هي غنصوبوا العينين، وطبعا غنديروا مكياج احمر بما اننا عيد الحب، المكياج كله غادي يكون احمر في احمر. يلا خليكم معنا نصوبوا العينين ونعاودوا نرجعوا عندكم ان شاء الله. وانا رجعت لكم خواتاتي من بعد ما سالينا العينين. دابا نتوما كتشوفوهم كيف جاو. غادي نقادو الوجه كامل، نبداو بال primer بعدا ومن بعد نحطو كلشي. يلا نتوما خواتاتي معنا حتى نساليو ال look النهائي. خليكم معايا. دابا ال fond de teint غادي نخدم بهاد Too Faced ونخلطهم بجوج بيهم درجه شحال درجتو 21 و107، نخدمو بهم ونشوفوا شنو النتيجة اللي غادي يعطيونا. هنا غنسخنوا شوية الوجه بهذا البرونز ديال كيكو ونرجعوا لكم اخوتي خواتاتي. ونرجعوا هنا حددنا اللي بغينا نحددو، اللي بغينا ندخلو، اللي بغينا نطلعو شوية، وكذلك شوية حددنا المنخر. دابا غنميلونجو هادشي كامل ونطابيوه مزيان ونرجعو عندكم. ودابا وصلنا لل rouge à lèvres. طبعا غنديرو احمر لاننا دايرين مكياج احمر ديال عيد الحب. غادي نطراسيو ومن بعد نديرو العكار ونرجعو باش نشوفو ال look النهائي ومن بعد نكملو الشعر ان شاء الله. ودابا خواتاتي وصلنا لل look النهائي. هانتوما كتشوفوا كيف جاو. دابا غادي نمشيو نصوبوا الشعير باش نجيو نديروا ال finale. نتمنى يكون عجبكم اخواتاتي البنات. هنا وصلنا لل look النهائي، ال look النهائي ديال المكياج اللي صوبنا اليوم. نتمنى يكون عجبكم، نتمنى يكون زوين. هضرنا ديال عيد الحب بما اننا اليوم في عيد الحب هاد النهار ديال عيد الحب. المهم اللي بغى يصوب هاد المكياج بحال هكا كيجي رائع وزوين. اللي عنده بطبيعة الحال هادشي من سبب بطبيعة الحال هذا المكياج ما غاديش يدار بالنهار، mais اللي كون كان في الليل اولا شي خريجة ولا شي سهره، فهذا هو المكياج اللي كنا درنا اليوم. غادي نخلي لكم الا بغيتو بزاف د المكياجات وبزاف عجبكم ال look وعجبكم نبقاو نخدموا دائما مع بعضياتنا، قولوا لي في التعاليق ومرحبا. اي حاجة نبقاو نديروها ونشاركوها مع بعضياتنا، سواء مكياج خفيف، مكياج ثقيل، مكياج الصواغي، مكياج ال mariage، مكياج، المهم مكياجات كاملين، يعني ال make-up en général. صافي اخوتي، نتمنى يكون عجبكم ونخليكم. السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلامه. كل مخرمجه بالمكياج.